هون الساعة 7:55. صباح الخير أصدقائي، كيفكم؟ إيش أخباركم؟ إن شاء الله بخير انتو. كتير كتير درت بالكم علي وعلى أصدقائي وعلى أهلي. عنا صار زلزالين، طبعا هلا خايفين يجي الثالث، وكمان نحن ما منا نايمين طاول طاول طاول، منا نايمين، يعني بنبرك بس هيك بنفيق، بنخاف ليوم تجي. ونحن صرنا يومين بننزل على الشارع عشان ما يصيرنا شي بالبيت، وكمان عم بنخربوا البنايات، انكسر 25 بناية نازلة عنا، يعني هون بحلب، مو نحن بتركيا، بحلب. ويا حرام تركيا كلها عم تنهار. فتركيا يعني هي عم بيصير عندها أكثر، نحن عم بيصير عندنا 5.3. نحن بحلب صار عنا حرب، فإجا الزلزال، يعني دمر البنايات، صار ينزلوا كلياتهم. فهلا ادعوا لنا يا رب يحمي أهل حلب، ادعوا لنا إن شاء الله ما يصير زلزال تاني، يحمي كل بيوت عالم ويحمينا كلياتنا. كمان كمان نحن كنا ننتهي هلا، كنا يعني أنا ما يعني تعبانين، ما نايمين، أنا فاصلة ما يعني ما بقطش في الحكي، لا تواخذوني. يا رب يحمي كل بيوت العالم، وإن شاء الله إن شاء الله ما إن شاء الله ما يجي الزلزال الثاني بدنا يا رب. يلا باي. يا لطيف.